واسماعيل والله يا حياة راني تنقول لك. مغربيه؟ لا، صحراوية. صحراويه؟ لا، صحراوية. الصحراء، كاين صحراء مغربيه. الصحراء منين جات؟ ها المهم، واحد المراة هنايا مغربية كتقلب بوبريه في الزبل، كتشوف حويجات، الا كانوا شي حويجات هذايا يناسبوها، شي حويجات باقي نقيين. الغربة الاخوان، الغربة تنادي. هاد السيد اللي كينعس هنايا، شوفوا كيفاش كيدير يطلع من هنايا. شوف اخوتي، ها نشوف. تيبيعوا المسروق، تيبيعوا اي حاجة موجودة هنايا. يا انا خوتي، شوف، ها انتم اخوتي، شوف، ها انت اخوتي، المخزن وكل شيء، فاهم؟ انا هشام. هشام الكوردو. اي السلام عليكم la famille، كتعاودوا كلشي بخير؟ باش منا كنتواجدوا في لا بالميه اللي معروفة مشهور. انا حبيبي بخير، هانيه، حوال طيبه. كنتفرج فيك ديما. يا مشرف انا اخي، كلشي بخير بعدا؟ الله ينورك، لا. الله يرحم والديك خير. لا لا لا. نشوفوا الاجواء هنايا. مرحبا سيدي. يلا خويا، الله يعزك. اللي واحد ال barrio اللي مشهور ومعروف وعامر بجميع انواع الجنسيات، فيه الافارقه، لاتينو امريكا، فيه المغاربه. هذا الحي ديال بالميه اللي كيتواجد في مالاغا فيه جميع انواع الدروغه، فيه السرقه، فيه المدابزه، فيه السلاح. وغنشوفوا المغاربة كيفاش كيدوزوا الاجواء ديال رمضان في هذا الحي ديال بالميه اللي من اخطر الاحياء في مالاغا. كاين واحد السوق ديال المغاربة اللي كيبيعوا التطره، وكاين اللي كيبيع المسروق. كاين مغاربة كيعيشوا هنايا خدام على راسهم، كيجيبوا لقمة العيش حلالا طيبا، وكاين شي وحدين اللي كيوسخوا السمعة ديال المغاربه، كيسرقوا وكيديروها من 16. انا خاوه، هانيه بخير، السلام عليكم. انا خاوه، خاوه بخير، خاوه بخير، هانيه، حوال طيبه، فاشري. هانيه. هانيه. نشوفك ديما حنا في اليوتيوب. رمضان مبارك، السلام عليكم، بخير بخير، هانيه، طيبه، بالصحه، عزيز. ماريا. Hola María. ¿Qué tal? ¿Todo bien? بغينا نضربوا شي حسينه، كيفاش؟ شكون اللي يحسننا؟ ها؟ يا المهم اخوتي، غنضربوا واحد التحسين هنا في لابالميه باش فهمتي، قبل ما نسراو بالميه خصنا نديروا شي تحسينه، نحلقوا شي شويش. احسن حلق في بالميه توفيق. نتمنى شي تحليقه العيد اللي يعزك. بالعيد. اه اللي تبان لك انت مزيانه ولا تجي معايا، المهم التحسينه ديال بالميه. بالميه. المهم الخوت، كيفاش جاتكم التحسينه ديال بالميه؟ سكسنا الحالة شي شويه، درنا بالحالة. خو لا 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 صاحبي، نعم الشيطان، انا الشيطان اصاحبي. مرحبا. الله يرحم الوالدين اخي، اسمع لنا اخي. هما الاخوان، كما كتشوفوا الاخ توفيق من واحد التحسينه ناضيه. هذا هو المشكل، ما كنبغيش بعض المرة ندخل لشي بلايص، ما كنبغيش ندخل بزاف د المطاعم، ما كنبغيش ندخل بزاف ديال الحلاقات. كيعرفوني اخوتي، ما كنبغيش يخلصوا مني، وانايا ما كيعجبنيش هذا المنظر. دابا غنتعمقوا في هذا الحي ديال البالميه وغتشوفوا الاجواء كيفاش دايره، اجواء مغربية. علاش المغاربة كيعجبهم يسكنوا في الحوم بحال هادو؟ اولا الاحياء بحال هادو الاجواء بحال ديال المغرب. ثاني حاجة، السكنة هنايا كتكون رخيصة، بان بالميه كتواجد قريبه لمالاغا، ومالاغا اللي واحد المدينة سياحيه. باش تسكن في مالاغا راه خصك تخلص واحد 600 700 حتى المليون في الشهر ديال الكرا. اما لا جيتي لهنايا البالميه اللي قريبه لمالاغا تقريبا غير بواحد 10 دقائق، السكنة هنايا كدير ما بين 300 200 حتى 0 درهم. شوفوا الاخوان الاجواء كيفاش عامله هنايا، شوف شوف، ها انتم الخوت، شوف، يعني الاجواء مهمشه الاخوان، والله العظيم الاجواء مهمشه هنايا. غنساليكم عاد تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة ديال بالميه. بالنسبة للازبال كما كتشوفوا. واو، شوفوا، شوف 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 الخطر اخوتي، شوف، والله الا الخطر. واو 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 واو، شنو هاد الشيء هذا؟ هاد البلايص اخوتي هنا فين كيجيو دوك الجناكه بالليل، كيجيو كيبينتارو، كيجيو كيتحشوا، كيتدروغارو هنايا. واو واو واو، علاش كنقول لكم اخوتي السكنة هنا رخيصه؟ شوفوا السكنة كيفاش دايرة هنايا. المهم بالنسبة للكرا هنايا الاخوان، تقدر تجبر الكرا ب 200، ب 100 في الشهر، 300، تقدر تجبر فابور. وغيقولوا لي اذا جيتوا لاسبانيا واش تقدروا تعيشوا في شي عمارة بحال هذه؟ شوفوا الاجواء كيفاش دايرين. Madre mía الدنيا، كاينه واحد الريحة خوتي ديال الغمل، ما عرفتش هادشي فين كيصفيه، واش كاينه شي سطح اولا ما كايناش. انا معاكم حتى نجيبها في راسي. ¿Por qué aquí hay muchos yonkis? Un puñado, ¿Eh? un puñado, Mucho, ¿no? mucho. ¿Por qué? ¿Cuál es el motivo? ¿Qué motivo? Porque le gusta mucho la droga. Hay mucha droga aquí en este barrio. Pues ya ves, amanta, Amantas. amanta. ¿Dónde vives? Ahora mismo, en ningún lado, en todos lados. En todos lados. هذا السيد اللي مدمن، قلت له فين كتسكن؟ قال لك كيسكن في اي بلاصه، يعني ما عندوش السكنه. Es español؟ Sí. ها انتم الاخوان كيف ما شفتوا الاسبان كيعيشوا مشرد. ماشي كنقول لكم انا اسبانيا خايبة ولا اسبانيا ما تجي ولا شي، باش تقدر تجي لاسبانيا ويوقع لك بحال هاد اسبانيا، تقدر تجي لاسبانيا وتدبر لراسك، تقدر تجي اسبانيا وما تدبرش لراسك، وهذه هي الحياة والارزاق بيد الله. Venga, gracias. Venga, hasta luego. المهم الاخوان دخلنا لواحد المشروع عائلي كما كتشوفوا، الاجواء ديال رمضان كما كتشوفوا، الناس هنا كيعدلوا الرغايف، كيعدلوا الشهيوات، يعني اي حاجة بغيتوها عاد تجبروها هنايا. تبارك الله وصلت على النبي، المسمن ديال البلاد، يعني شوف بلا ما تهودوا المغرب، اجوا البالميه تحس براسكم بحال في المغرب، زعما ما شاء الله واحد الشهيوات. كيفاش عامل الاجواء هنا في بالمية؟ الحمد لله، الحمد لله، كلشي كيتمشى الحمد لله. درنا الحريره في هذا رمضان، درنا المسمن، درنا المعمر، درنا الخاوي، درنا الحريره، درنا الدجاج المحمر، الحمد لله. كيجيو الدراري كيفطروا عندنا الحرشه، المهم الحمد لله كلشي كيتمشى لينا الحمد لله. كيف ما كتشوفوا الاجواء ديال رمضان هنايا في بالمية. كنشكرك اختي بزاف وتحية لكم، والله يعاونكم، الله يسهل عليكم، ورمضان مبارك، الله يعاونكم. المهم اخوتي كيف ما شفتوا الاجواء ديال رمضان في هذا المشروع اللي عائلي، الناس كيفاش كتوجد للساعة ديال الفطور، ما بقى الفطور والو، بقى واحد جوج سويعات حتى ديك الساعة ورجع ان شاء الله. صافي ديك الساعة رجع، صافي ديك الساعة رجع ان شاء الله. شكرا. كما سمعتوا السيد عرض ليا قال لي اجي تفطر، وسبحان الله اي بلاصة كنمشي لها كاينه فيها الحباب وكاينه فيها ولاد الخير وكيعرضوك وكيرحبوا بك، والله يكثر خيرهم. كيف ما شفتوا بعض المغاربة اللي فاتحين المشاريع ديالهم هنايا وخدامين حلالا طيبا. هانيه كلشي بخير؟ يا السلام عليكم، الصحة خاو، هانيه بخير. كيفاش عامل الاجواء ديال رمضان؟ اجواء رمضان خير والله الحمد لله. هنا في بارميا مغاربة كما نقولوا مندمجين هنا مع خياطنا بخير الحمد لله. كاين شي مشاكل ولا والو؟ مشاكل مرة مرة. مرة مرة. غير في رمضان بنادم مشي رمضان. شوية، فهمت؟ يلا خوتي الله يسهل عليكم، الله يعاون، كسان نشوفوا حبيبي، الله يعاونكم اخاي. هاد الحومه ديال بالمية فيها جميع انواع المشاريع ديال المغاربة، الا بغيتي دير شي مشروع وينجح لك هي اجيل البالميه. السلام عليكم، كيف الحال؟ Claro, yo también soy africano. Yo no soy blanco. No, no pasa nada. واحد العوازه اللي سكرانين فهمتي، ماشي مسلمين، حاطين واحد السيرفيس تما في الميسا، بغينا ندخلوا نشوفوا الاجواء ديالهم، بغينا نشوفوا الحانوت ديالهم شنو كيبيعوا، ولكن مع الاسف ما خلاوناش ندخلوا. المهم كيف ما كتشوفوا كلشي مسيب هنايا، اللابادورات، السخانات ديال الماء، شي اللي تقدر ما تشوفوش في بزاف د البلايص هنا في اسبانيا، ولكن في احياء بحال هادو هما اللي فيهم المهاجرين وفيهم الخيطانوس اللي عاد تشوف فيهم شي عجب اللي ما عمرك شفتيه. شي واحد كيبيع شي في الشطره كيحط الشطره ديالو هنايا. المهم كما كتشوفوا لداخل كاينه واحد جوج micro-ondas، كاينه واحد اللابادوره، وكاينه شي كامات، وكاينه بزاف ديال الازبال هنايا. شوفوا الاخوان هاد العمارة كيفاش دايرة، شوف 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 شوف، شوف العمارة كاملة مهمشه. Whoa, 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 whoa. Two different levels, I cannot relate. You never win if you playing it safe. It's all a game until you get played. You speaking so loud with nothing to say. Hey, I'm betting it down on me. No cap. They said they ride for me, and they talk so bad on me. I know there's no friends in this business. That's why I keep my family close. Let's go. Put in work and secure the bag, and then take it back to my foes. هاد العمارة اللي مورايا على ما اظن ما ساكن فيها حتى شي واحد، كيبان لي سدوها وتشبروها وبناو الحيوط في الشراجم. شي واحد كينعس هنايا. شوفوا الحالة الاخوان، ما عرفناش واش يكون مغربي ولا يكون شي يونكي ولا شي اسبانيولي. حتى الاسبان راه كيعيشوا في الزنقة، كيكونوا مدمنين. شوفوا الحالة كيفاش دايرة، ما تبغيهاش يلعدوك. هذا هو الوجه الاخر ديال اسبانيا اللي حتى شي واحد ما كيوريه لكم. في ال centre ديال بالميا الدجاج، في ال centre ديال مالاغا. شوف الاخوان الدجاج، شوف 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 شوف، شوفوا الدجاج عايش. واو، شنو هادشي؟ الدجاج ديال بالميا. فن الخيطانوس كيربيو الدجاج بزاف، حيت الخيطانوس معروف ومشهورا في هذه الحومه كيديروا ال combat ديال الدجاج، يعني كيديروا ديك الدبيزات ديال الدجاج، بحال السجنه ديال الدجاج هنايا. باينة شي واحد مربيهم هنايا. شوفوا الاخوان شحال ديال الدجاج، راه واحد السجنه ديال الدجاج. هادو هما الفراج اللي كيديروا ال combat. شوفوا اخوتي الفراج كيفاش داير، عامل بحال بدر هاري. Estos son pollos de pelea de gallos. Una cámara esa, yo. Sí, es una cámara. ¿Por cuánto me lo vendes? Hombre, si lo pagas, te lo vendo. ¿Por cuánto me lo vendes? Dame 300 para ti. 300 euros. هاد الخيطان الخفي ديال الفرارج بغى يدخلنا للدار ديالو. شوفوا كيفاش دايرة. واو واو واو، qué bonita la casa. No, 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 no te grabo. Qué bonito, ¿eh? Qué guapa la cocina. Este patio, este patio. Muy majo, che, que no pasa. Guau, que está muy guapo. Tío, que está todo lleno. Que está todo lleno, amigo. No. Y muchas gracias. Ahora hay نحاس ناموسية. Ahora نحاس ناموسية. Hablas árabe, ¿eh? وكيعيشوا في احياء موسخه، ولكن ملي كتدخل الديور ديالهم واعرين من الداخل. ما هذوك الفرارج اللي شفتوا الخوت، هذوك كيديروا بهم الدبيزات بحال بدر هاري، يعني كيديروهم في الحلبة وكيدبزوا. هذوك الفراج ماشي عاديين، هذوك فراج مدريسيين ومربيين وساويين فلوس. الفروج ساوي ب 300 الف فرنك، يعني 3000 درهم. مرحبا به، بخير، حوال طيبه، هاني. الحمد لله، الحمد لله. اش فيها؟ الحمد لله. كيفاش عامل الاجواء هنايا؟ ايوا سلاك. يا سلاك. من في البلاد؟ فيك الفيديوهات. من في البلاد؟ ها الحسيمه. من الحسيمه، تحية لناس الحسيمه. كيفاش؟ انا ما ديرش الكاميرا اليوم. انا كنصور. ما شاء الله. وعليكم السلام. يعزك حبيبي، يرحم والديك، يعزك. علاش الدنيا هنا موسخه؟ علاش؟ ايوا كاين العرب والكحال وخيطانوس مخلطين. واش الدولة ما كتدخلش لهنايا ولا؟ اش غتدخل الدوله؟ الدولة كتهرب من لا. يلا خويا، رمضان كريم، مع السلامة الحبيب، يلا بسلامه سلامه. دابا ان شاء الله غادي نمشيو للبلاصه ديال الجوطيه، فين كاين المغاربة كيبيعوا ويشريو، وفين كاين الترمضينه، وفين كاين الطايح اكثر من النايض، وفين كاين الاجواء المغرب، وكل شيء صايم وكل شيء كيتسنى الساعة ديال الفطور. ¿Y tú no sabes cantar nada? Yo qué quiere que te cante. Pues cualquier canción que tú sepas. Salta la gamba, salta la gamba, Montoya hasta donde brilla. ¿Qué tal? Guay eso, ¿eh? Bien, hermano, bien, aquí buscando la vida. ¿Dónde vives? Por desgracia, la calle. اللي كتسولو كيقول لك كنعس في الشارع، يعني كما عرف ان هاد البلاصة اللي عامرة بالمدمنين، يعني بنادم كينعس في الزنقة. ¿Y cómo te va la vida aquí en Palmilla? No, bien, bien. Y con mis amigos marroquíes que conozco muchos años, ahí buscando cosillas para ellos. Y me tratan muy bien. El uno cuando eso me da comidita, otro pescadito, mi Mohamed, el uno, el otro. Yo también le doy buenas cosas. ما خصناش المشاكل والسلام، ما خصناش المشاكل والسلام ديالنا بنادم. hermano، صور، ما كاينش اللي يهضر معاك، حنا راه حاكمين الكروه هنا با ديالي. ويلي. ياك شتيه في الفيديو ديال راه المهم قال لك ما خلاوش يصوروا، قلت له راه حاكمين الكروانه. نصوروا بالمية ان شاء الله. ماشي واضح بخير نياتون العز. العز. بغينا ندخلوا نصوروا في هذا السوق وما خلوناش. علاش؟ شنو هو؟ واش كيبيعوا المسروق ولا؟ تيبيعوا المسروق، تيبيعوا اي حاجة موجودة هنايا. ها هو جا. واحد dédicace من بالمية لبني ملال، ناس ايطاليا، تحياتي. تحية ناس بني ملال. هشام. خي هشام. هشام، هشام الكوردو هو اللي كاين. هو اللي حكم في بالمية. ما حاكم والو اخويا، حكم يعلقوك من هذه. وي لا لا يعلقوك. 40 عام الغربة راه هو اللي حاكم. تبارك الله، صلاح عليك. كيفاش عامل الاجواء هنا في بالمية؟ الحمد لله، كل شيء بخير. انا خوتي شوف، ها انتم خوتي شوف، ها انت خوتي المخزن وكل شيء، فهمتي؟ الرن. Solo ha dicho que está la cosa tranquila, que pasan los policías, que no hay ningún problema. Eso es lo que hemos dicho, que no pasa nada. راه غزالي. انا هذاك الشيء زوين ديال la piscine. وريني. تحية. ما هو اللي حاكم بالمية. مع السلامه. كما شفتوا خوتي، البوليس سولوني، قالوا شنو كدير هنايا؟ قلت لهم كنصور. كيف شفتوا البوليس كيفاش كتعامل مع المغاربه. شوف الاخوان، البوليس كيقايلوا يدوروا هنايا. يا تبارك الله الفقيه، بخير، الله يعزك الفقيه. واسماعيل، والله يا حياة هاني تنقول لك. الصحراوة عاوتاني واجدين. اخويا كمال. نعيمة، عقلتي؟ نعيمه، مو نعيمه. ديك خطرة. صافي، لا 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 لا، ما نصوركش، لا لا لا، ما الله يرحم والديك ام نعيمه. وهكذا يعيشون المغاربة في هذه الاحياء بحال هادو، وبزاف ديال الناس اللي كتر خيرهم كيرحبوا بيا للعشاء، للفطور. زعما شنو نقول لكم، المغاربة الله يعمرها سلعه. كاين بعض المغاربة اللي ما يدوزوكش، وكاين بعض المغاربة اللي ما يدخلوكش حتى من الشتا، والمغاربة حاكمين الكروه في هاد بالميه. Poquito así cámara aquí, hermano. ¿Por qué no? ¿Por qué? ¿Está prohibido? ¿Por qué? Pero grabo porque estoy en vía pública. Esto no es tu casa. Tú vivo aquí. ¿Y qué? Tú vivo en mi casa, no puedes grabar para internet. Otro día tú vas a venir a grabar aquí. Y la policía sabe que estoy grabando aquí. Yo estoy en vía pública, ¿no lo entiendes? Tú eres musulmán, tú eres musulmán, tú eres musulmán, tú eres musulmán. نعل الشيطان. الله ينعلو خزي. ¿Y tu amiga es marroquí? Sí. ¿Por qué no hace Ramadán? Bueno, quiere. ¿No quiere? No. Porque se siente española. Sí. Ponte guapa, Carmelilla, ponte guapa, Carmelilla, que te va a venir conmigo a la feria de Sevilla. Ponte guapa, Carmelilla, ponte guapa, Carmelilla. Venga, hasta luego. Adiós. خرجنا من الجامع، صلينا العصر، تلاقينا مع واحد الخيطانات بغاو يشاركوا معنا، بغاو يغنيو شي شويه. السوق ديال المغاربة خوا، خلاو كلشي مسيب كيف ما كتشوفوا. هذا هو المشكل الوحيد. انا الاخوان، شوف شوف اخوتي، خلاو كلشي مسيب، الشتا بقات كطيح. السوق، شوفوا كيفاش خلاو السوق. يعني هذه هي الحاجة الوحيدة اللي خايبة في المغاربه، وهي كيخليو الوسخ ديالهم ملي كيساليو بيع وشرا. شوف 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 الدنيا كيفاش دايره. المهم هذه هي الحياة ديال المغاربة في الاحياء الشعبية ديال اسبانيا. المهم واحد المراة هنايا مغربية كتقلب بوبريه في الزبل، كتشوف حويجات، الا كانوا شي حويجات هذايا يناسبوها، شي حويجات باقي نقيين. يعني هذا الشيء ماشي عيب ولا حرام الاخوان، كل واحد كيبوشكر الله بيضا كيف ما بغى. المهم هذه هي الحياة ديال المغاربة اللي عايشين بالخيطانوس. هنايا كاين الخيطانوس كيف ما كتشوفوا. سير. المهم ها والده بخير، هانيه، مغربيه؟ صحراويه. صحراويه ماشي مغربيه؟ لا. علاش؟ لا. واو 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 واو، واو، ما يمكنش. ولكن الصحراء راه مغربيه. لا، صحراويه. الصحراء، كاين الصحراء مغربيه. الصحراء منين جات؟ ها؟ قلت لها واش مغربيه؟ قالت لي لا، صحراويه. قلت لها لا، الصحراء راه مغرب. قالت لك لا، قالت لي سير تلعب. المهم تحية للناس ديال الصحراء، والصحراء مغربيه. Eres natural, me gusta como eres. Eres natural, me gusta como eres. Todo el mundo me la ella, me Chocolate. El sabor. ¿Cómo está el ambiente? ¿Qué es esto? ¿Es una fiesta? ¿Un cumpleaños? ¿Qué es? Esto es un bautizo. ¿Un bautizo? ¡Cumpleaños feliz! ¡Mi cumpleaños! Ah, ¿es tu cumpleaños? 29 años. ¿Cuántos? 29 años. ¡Qué joven! Yo vieja. No, que eres joven. تحياتي، بخير، هانيه، كلشي واضح؟ الحمد لله، بارك الله فيك، كلشي مزيان. محمد الريف. تحية الناس الريف. المهم الاخوان، كيف ما شفتوا الاجواء ديال non اجواء ديال رمضان مور الفطور، كيف ما شفتوا خوتي، الخيطانوس مبلبلنها، محيحن محيحن، يعني حومه بدون قانون. المهم اخوتي، كنت دايز ويبان لي هاد ال parque infantil ديال الدراري صغار. كما كتشوفوا هنا كاينه واحد الزليقه هنا فين كيطلعوا الدراري صغار كيزلقوا. هنا كاينه الدريجات، كما كتشوفوا هنا كاينه الدريجات، وهنايا شي واحد، فهمتي، شي واحد عامل واحد الصابونه هنايا وكينعس هنايا. خوتي شوف، هانت شوف، شي واحد كينعس هنايا. لا حول ولا قوة الا بالله. الغربة الاخوان، الغربة تنادي. السيد اللي كينعس هنايا، شوفوا كيفاش كيدير يطلع من هنايا. ها انتم اخوتي، شوف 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 اخوتي، ها نشوف، والدنيا كاملة فازقه. الله يحسن العون الاخوان، هذه هي الغربه. شوفوا الحياة ديال بعض المهاجرين كيفاش كيعيشوا. الصراحة دخلت غير واحد الدقيقة هنايا، ما قدرتش نوانطر واحد الريحة. وكلشي فازق وطاحت الشتاء، والناس اللي كتبع الطريق الخايبة والناس اللي كتبع الادمان والدروغه راه كيطيحوا في هذا الموقف. يعني راه ماشي كلشي كيعيش بحال هكايا، اللي كيعيش بحال هكايا غير الناس اللي كتبع الطريق الخاويه. اما باش تجي لاوروبا وتنعس بحال هكايا راه صعيب. يعني هنايا كاينه الفرص الخدمة، كاينه فرص ديال بزاف ديال الحاجة، ولكن ملي تشوفوا شي واحد كينعس بحال هكايا ما نعرفوش واش كتبت عليه اولا هو تبع الطريق الخايبة وصدق في هذا المشكل. يعني مادام الادمان هو اللي كيسيبك لهاد المشاكل بحال هكايا. اللي بغى يجي الغربة مرحبا به، راه كل واحد ورزقه. كيفاش جاتكم هاد الحومه ديال بالمية؟ تساليتو مزيان؟ شفتوا المناظر كيفاش دايرة؟ تحية للناس ديال الريف، تحية للناس ديال الريف، وتحية للناس الامازيغ، تحية للناس بني ملال، الناس بني ملال، الناس فمودي يتبوجو، ومرحبا بكم في بالمية. تحية الناس الناظور. بغيت نمشي في حالي، بغيت نشبر الاوتيل، ولكن عرضوا عليا فهمتي وقالوا لي والو والله ما تمشي في حالك. عرضوا عليا فطرت معاهم اللي كثر خيرهم. هنا كتسالي الفيديو ديالنا، وتحية لكم وتحية للناس ديال الريف، ومع السلامة ونشوفوا الفيديو المقبل ان شاء الله.